يا زهرة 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 كم على قلبك حزن قد توالى. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام لك حتى مطلع الفجر. اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم عجل لوليك الفرج. नजरों से आप क्यों है नेहा बिजाइए, आ जाइए इमाम